السلام عليكم، اهلا وسهلا خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الاحوال بخير؟ كي بقيتوا مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال يا رب العالمين. خوتي خواتاتي، كما كتشوفوا معنا في هذا الفيديو غادي نبداكم direct، ما كاينش التطوال في الهضره. كما كتعرفوا جاري كيعجبني صلب الموضوع. المهم، كنا شفنا شرشبيلو داير واحد ال live وتيهضر على دينا بنت نادى حسي، تيهضر وتيقول لك بان الاخ يوسف الزروالي كيسعى بنت نادى وباغي المحاميين وباغي كذا، وحاط واحد الفيديو ديال الام ديال ندى حسي كتهضر على واحد القضية ديال انها ما محتاجاش المساعدة من الناس انهم يعاونوها او لا يوقفوا معاها او لا او لا. وهو استغل ديك اللحظة او ديك اللقطة وقال لك بلي هذا الكلام كتوجهه ليوسف الزروالي، وكيدير واحد ال live وتيهضر على حمزة وتيقول لك حمزة صاحبو وما راضيش على ان الزروالي يسعى بنت ندى وزيد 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 وزيد. وانما هذه واحد الساعة كتبان لينا الشمس العشية بالواضح، شمس العشية بالقرون، بالفور يا الشيفور، بالنهار القهار. حريوده يا خوتي كتخرج بال live وبالاسم، بلا دقان بلا هم يحزنون، كتخرج بالاسم ديالها وكتقول كتخرج بالاسم ديال الزروالي وحاطه الصورة ديالو، الاسم ديالو، وكتكلم وكتنفي جملة وتفصيلا ان يوسف الزروالي استغلها، او ان يوسف الزروالي طلب منها الفلوس، او ان يوسف الزروالي مستغل القضية ديال دينا وزيد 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 وزيد. يعني كتنفي ذاك الكلام اللي تقال من طرف شرشابيل. ايوا فين ندير وجهك يا شرشابيل؟ وما كتحشمش صاحبي، ما عندكمش الوجه اللي يمرق. شتي الزروالي ملي كيبغي يدير شي حاجة كيمشي هو الاول الملف، سواء قضية مساعدة او خير او ما يشبه ذلك، كيمشي ما كيقلبش من موراكم شنو درتو نتوما ويمشي يقلب على الخبايا ديالكم والفضائح ديالكم. مع العلم ان فضائحكم نتوما بالجمله الا تعدات ما هي وما لونها، ولكن الزروالي ما مساليش ليكم، داركم في راسكم، نتوما اللي كتبعوه. اي حاله مشالها كتمشيو ليها وكتطمعوا الناس يخرجوا يهضروا، قول حقا دا ليا، قول حقا فعل ليا. واش هاد الزروالي هذا مشروطين عليه؟ واش هو وزير السكن، وزير الشغل ولا كيفاش؟ هو كيمشي بحال واحد خاينه طلع مؤخرا، انا ما عرفتش كاع شكون سميتو، ما تنعرفو ما حتى شي حاجه، غير سمعت واحد التنقنيقه جالس مشى عنده هاد الشرشابي تيقول لك انا الزروالي نصب عليا وكذا وهو ما عاونيش، غير المحسنين اللي عاونوني. وبشحال باش عاونك؟ دار لي الكوزينة ب1.5 مليون. واش عباد الله نتوما بغيتو تحرموا هذا المجتمع من الخير ولا واش كتسالها له؟ واش كتسالها له؟ بيني وبينكم المتبعين الكرام، في هذا الوقت اللي حنا فيه تكون جالس ربنا خلقتنا حازق، ما عليك ما بيك، حتى درهم ما كاينه في جيبك، حتى حاجه، حتى فرنك ما عندك في جيبك، ويجي شي حد ويقول لك نعاونك ونوقف معاك ونبني لك او نصوب لك او لا شي حاجه. وعباد الله هاد الناس طارو طارو. هو بعدا مشى وعاون ب1.5 مليون، وانت يا شرشبيل باش كتعاون؟ كتمشي غير كتجمع ما شاط وتبقي عن الزروالي. واش كدير انت شي حالات ديالك خاصة بيك؟ حتى انت يا ما سعيتي، يا ما طلبتي، يا ما رغبتي، يا ما زوجتي. بعدا الزروالي لا سعى ولا طلب كيطلب للناس، عمره ما طلب ليه الزروالي. انا شخصيا مشيت لدارو المكناس، مسكين باقي عنده برطمه عاديه، حتى التجهيز مازال ما مكملش، حتى التجهيز مازال ما مكملش. لو كان شفارون الصاب كره تلقى عنده القصور، كره تلقى عنده ما نعرف شنو. ولكن انتوما بغيتوا الخير يتقطع من بلادنا، ما نعرفش من دين عندكم. هذوك اللي كيخرجوا يسنطحوا راه ما شراليش، راه ما دارليش، راه غير المحسنين. ياك ما المحسنين هبطوا عليكم من السطوحه لحتهم الكوبطير؟ المحسنين راه ديالو، هذوك متتبعين ديالو من سنين واعوام ومابونين معاه في القناة حيت عارفينه كيدير الخير وكيتعاونوا مع الحالات اللي كتحتاج الخير. ولكن بحال هاد الانواع بغاو يخليو الخير يندثر، ما يبقاش الخير بتاتا في بلادنا. المحسنين من فين غيلقاوك؟ راه كله عنده قناته. ايوا يمشي يبني لك شرشابيل والمحسنين ديالو المتتبعين ديالو منين فيها هاد السنطيحه. اشنو عطاكم هاد شرشابيل اللي نهار وما طال هو تابع؟ هذا ضحية الزروالي، هذا سعالي الزروالي، هذا بدا بدا. ورينا انت الحالات اللي درتي. الزروالي راه ياما ناس فرحهم بالديور وبالاعياد، وداك السيد اللي خصو الكرسي، وداك السيد اللي خصو هادي، وام الايتام اللي وقف معاها مسكينه في الشيكات وفي الدار من بكري شردها لها وصدقه، وطهر لها الوليد وفرحها وفرح وليداتها، الله يفرحوا دنيا واخره. وهذاك وليد اللي مسكين في الخميسات ولا ما نعرفش سميتو. مهم عده حالات تحصى ولا تعد، ما نقدش نحسبها لكم اخوتي بزاف. اما انت يا شرشابيلو نهار وما شنو داير؟ غادي لعند طوطو، غادي لهنا، غادي لهنا، غادي لهنا، غادي لهنا، حتى حاجة ما هي ديالك. الزروالي ما كيسالوهالوش، الزروالي كيدير هذاك سميتو الخير، والخير ماشي بزز، الخير ماشي بزز. انا يجي عندي مثلا بنادم يخرجني من واحد الورطة، والله يعملوا يدي تا مليار وماشي شغلي، المهم انه بنادم خرجك من واحد الحالة وقف معاك، هذا هو اللي كنعرف انا. والمشكلة لحد الساعة ما عندكم حتى شي دليل، غير بلا بلا والهضره الخاويه، غير بلا بلا والهضره الخاويه. ودابا اكبر شمس العشية عجبتني فيك لالاك حريوده، عجبتني فيك لالاك حريوده الرجوله، افشتها لك في حنكك بالاسم والصوره. قالت لك ماشي نصاب، والزروالي كتناديه بالغوات وبالصوت العالي، كتقول ليه انا بغيتك توقف مع ندى ومع بنتها، انا الزروالي باغاك توقف مع ندى ومع بنتها. حريوده هي امي ندى، وندى هي امي مدينة، وتيعطيوه الامر انه او كيعطيوه الموافقة انه يساندهم ويوقف معاهم. وانت ما محلك من الاعراب؟ سير شوف حالات اخرين وقف معاهم، سير شوف حالات اخرين عاونهم. والله تخطاك السمية ديال الزروالي من القناه، لا طفرتي ولا شاف فيك شي حد. الزروالي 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 وقف لكم في الحلق. راه الزروالي قد ولدك، شي نتايا راه الزروالي قد ولدك. ورينا حنة يديك اش درتي. الزروالي راه عاصي، راه رجليه هازينو وكتافو هازينو، ومع ذلك تبارك الله داير وليداتو وداير دويرتو وخدام على قناته والقلب الحنين. واخا عنده فلتة لسان وعنده مصطلحات شي مرات ما كيوصلش الفكرة وهذه، وانما حنا كنعرفوه عن قريب انسان طيب من الداخل، ماشي حقود، ماشي محساد، كيبغي الخير. الصراحة تقال، انا هذه كلمة نقولها اليوم وغدا وبعد غدا. كيغلط شي مرات ما كيعرفش يوصل الهضرة او لا، مثلا كيخونوا التعبير او شي حاجه، انما واحد الانسان اللي في le fond ديالو نقي عليك. اما نتايا اللي متبعك مور الزروالي فهو الحقد والحسد والخبث اللي فيك. وسير صفيها مع هيام هدى اللي وليه دخلتيها للحبس. عمر الزروالي دخل شي وليه للحبس. ايوا نكونوا واقعيين، الزروالي يا ما الافات القنوات دعم، يا ما الوف القنوات وقف معاهم، يا ما متتبعين، يا ما الناس محتاجين، يا ما يا ما. واش هاد الزروالي هو اللي كاين؟ ياك الزروالي كاين صاب وكيدير وكيفعل وكيتركي. وسير اخويا انت ورينا حنا تيديك، سير جيب لنا شي حالات ورينا وبرعنا باش الفقير يستافد، ماشي شي حاضي شي كيطلع على شي. واش هذوك اللي مشى عندهم الزروالي هما المحسوبين في الفقر؟ هذوك الحالات اللي مشى عندهم الزروالي دوك هما الفقر اللي كاين في المغرب، صافي ما كاين حتى شي حاله من غيرهم. وسيروا نتوما ضربوا للجديد، وسيروا نتوما وريونا حنة يديكم، داكشي اللي ما داروش الزروالي سيروا ديروه نتوما، ماشي تابعينو في جعبوبتو. ولكن عجبتني فيك حريوده، هذا علاش انا عزيزه عليا حريوده وعزيزه عليا اختي ندى من سنين واعوام. ها هما فشوهاك في حنكك او بالعلن. ايوا مشي تبرد، لا انت لا ديك تطاهم السكيريه اللي كتبارطاجي اللي جالسة كتقول له ايوا جاوب حمزة، ها هي جاوباتك حريوده. ام سنادر باغا تي السعايه باغا يركبوا لك سنانك. وسيري يا الشارفه، يا ام سباسه، يا ام قراع، يا ام بيران، سيري راه بقاتك تصبري ونشرا week-end وتودعي وانت حاضيه في الزروالي قد حفيدك. وما لو بغيتيه يتصاحب معاك ويلي ما جاياش، حتى بالضحك ما جاياش، حتى بالضحك ما جاياش، وتنهار وما تنبحي من موراه. وسيري اللي جالسة كتبكي على بوكريش، سيري بكي على ولدك اللي ساخط عليك، اللي ما كيحملكش وما عمرك شتيه، ساخط عليك لانك شوهتي بيه وطيحتي بقيمتهم. سيري قلبي على ولدك، عاد اجي قلبي على بوكريشه وقلبي على حمزة وقبل شرشابيلو ديالك. سيري قلبي على فلذة الكبده ديالك انتي ولا زبايلكم ساترينهم وديال الناس كتقلبوا عليهم. واخا الزروالي ما عنده حتى فضائح، ها كيخرج براسو مرفوع وعنده ناس اللي كيبغيوه متتبعين ديالو اللي كيدعموه وكيدعموا له الحالات ديالو. ما نكذبوش وما نكروش، اللي يكذب هو حرام. صراحه، واخا كيقلقني في شي حوايج شي مرات هادي، ولكن ما كيديرهمش عن قصد، هو نيته صافية وغير تيدوي من قلبه، يعني ماشي شي انسان اللي هو صراحة كيقصد يجرح شي حد ولا كيقصد، بالعكس قلبه حنين وكيبغي الخير لكل شيء ومتواضع وضحوكي ونشايطي وكيقول لك ما كرهتش انا نشوف كل شيء بخير ونشوف كل شيء واصل ونشوف كل شيء مستافد، بحيث نتوما فسدتوا الاخلاق ديال اليوتيوب. اشنو جبتي لنا؟ نسيتي الليالي والرقص مع الراقصات، تحياتي للراقصات. تجي انت تهضر على سيدك الزروالي والمحتوى ديال الزروالي، الزروالي من بزاف عليكم من سنين، وتبارك الله عليك حريوده، ابردتي ليا القلب ديالي، وانا قليل فين كنعلق في شي قناه، فهمتيني؟ surtout هاد الايامات تنبغيش نعلق، لان واحد الكلبه، واحد العاهره، واحد الجعواقه تابعاني من live ل live، غا تنشوفها حاشاكم كتجيني الردان. ولكن اليوم علقت عند اختي حريوده وبردت جنوني وبرزت العضلات ديالي. ايوا شوف يا شرشبيلو من فوق السطح وتفرج على خاطرك. ايوا سير دابا كب على كرشك الماء، ولا عرفتي اش غدير؟ وسير عند طاطاك طز انت وياها شي بار وقصوا تضربوا شي قريعه تبردوا على قلبكم. اما تنساوش ال glaçon، ما تنساوش ال glaçon. اسمع شرشابي، ديك طاطاك اللي كتبارطاجي وراه تيعجبها ال glaçon مع الصيف، وعندك كيفلت لها شي glaçon مع ما عندهاش السنان. ها قول لها دير السياج، قول لها دير السلك، قول لها دير السياج، لا تزهق لها شي تلجه مع داك الفم كله مردوم.